بسم الله، توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد ويوم جديد. هنا بغيت نشارك معكم الساسو. هذا هو الساسو اللي كنت هضرت لكم عليه. شوفوا ما شاء الله، ما شاء الله. قلت الناس كيسولوا بزاف على الساسو سميتو، غير هي حاجة وحده اللي بغيت نقول لكم. المهم الحاجة اللي بغيت نقول لكم على الساسو وهو انه كياكل بزاف. ردوا بالكم، راه خاص الماكلة ما تحيدش من حداه، راه كياكل باش كيتزاد بواحد، كيتم التحويل ديال الماكلة اللي كياكل يعني بسرعة. مهم الناس المبتدئين يحاولوا ياخذوا بعين الاعتبار القضية ديال الماكلة ديالو، انهم كياكل بزاف ما شاء الله، اللهم بارك. المهم ها هو فيه اللي اللون ديالو كحل، وفيه الاغلبية اللون ديالو احمر، وفيه اللي العنق ديالو، العنق ديالو منتوف. المهم هذا هو الساسو، راه غادي هربان، انا تابعه هو غادي هربان. هكا بغيت نشد غير شي واحد. ها هو هذا اللون ما شاء الله كيعجبني، هذا الحبشي بالكحل وسميتو، كاين اللي كيقول لي يعني نوار الفول ولا ما نعرف. ما شاء الله حركي، ماشي ديك الحركة ديال الفيومي مثلا ولا ثقيل واحد شوية، ولكن الماكلة راه ما شاء الله. شوف هادو جالسين هنا فوق من الخنشه، تتشوف فيا وانا نشوف فيك. كنتمنى مع داخله عندهم، وكاينه شوية ديال واخا الضو مع الاضاءة واخا كاك ناقصه شوية. المهم هنا رجعت معكم، راه عطيت الدجاجة البياضه، عطيتها الخضرة، ضروري النباتات الخضراء عطيتها هنا الخضرة في عشية، ضروري. يا اما لما عطيتهاش الفصه، الا كانت مقاديه عليا الفصه كنعطي شوية ديال السكالين اولا العلف المركب ديال البياضه. هنا عندي الخضرة صافي، كنكتفي بالخضره، والحصيله ديال البيض ما شاء الله ممتازة ما شاء الله. بالنسبة اللي غنجاوب على واحد التعليق، وشكرا الاخ ولا الاخت اللي صراحة كان سباق وصراحة قال غير الحق، والله العظيم يعني تدخل بكلمه حق. شكرا بزاف على الاخ اللي كينتقدني. ماشي مشكل الواحد ينتقد انتقاد بناء، ولكن الواحد ملي كيكون غير داوي خاوي زعما، يعني التعاليق ما كتاثرش فيا. انا غاده الحمد لله، غاده في الطريق الصحيح، انا متاكدة، وخدامه بعرق الجبين الحمد لله، وواقفه على كما كيقولوا، واقفة على شغلي بيدي وبرجلي وسميتو. اللي بغى يقول شي حاجة خليه يقولها. المهم انا كنحاول ننصح الشباب اللي ما خدامينش، الشباب اللي طالع ليهم الدم، خصوصا اللي في المجال القروي، اللي كيقول الخدمة ما كايناش، حنا باغيين غير سميتو، كيشوفوا غير في يعني الحريق، يعني يخرجوا خارج ارض الوطن وكذا. المهم انا كنصح الشباب، راه عندهم واحد الفرصة كبيرة، الفرصة ديال يعني اللي ما كاينش عند يعني الشباب اللي في المجال الحضاري، يعني كيكون مهني من الكرا، مهني من بزاف د الحوايج، وما باغيش يخدم على راسو. ملي كتقول ليه هو الدجاج، والله العظيم واحد السيد قال لولد خو، قال لي نوض دير الدجاج راه فيه وفيه، راه كنشوف الناس كيدخلوا واش الدجاج شنو فيه، راه ما فيه والو، راه فلان دار وراه فلان دار وما دار منه والو. اودي ما عمرك تقارن راسك، ما عمرك تقارن راسك بالاخر، ما عمرك تقارن راسك. راه كل وطريقه الخدمة ديالو، كما كنقولوا، كما كل واحد والشخصية ديالو، كل واحد والكاريزما ديالو، كل واحد وطريقه التفكير ديالو. خدم. وركز على الهدف ديالك وما تشوفش يعني اللي في جنبك. هذاك خسر، اكيد راه داير اخطاء، اكيد كاين مسببات ديال هذاك الخسارة ديالو. راه المشروع ديال الدجاج راه كنقولها وكنعاودها، الشباب اللي ما خدامينش وساكنين في المجال القروي عندكم واحد الفرصة كبيرة واللي ما تعوضش، والوقت راه كدوز، حاولوا استغلوا الفرصة. انا بالنسبة ليا الشاب اللي كيوصل يعني المهم هذه من جانب المنظور ديالي وصافي، وجهه النظر ديالي، الراي ديالي. الشاب اللي كيوصل السن ديال واحد 30 سنة، 32 سنة وباقي جالس معتمد على والديه، هذيك حياته غدا باطله. واحد ينوض يخدم يتحرك، راه كاينين شباب ما شاء الله عندهم غير 20 19 وخدامين ما شاء الله. نوضوا تحركوا خدموا الدجاج، ما تسمع لا لجارك لا لولد خالك لا لولد عمك لا حتى واحد. خدم على راسك، خصوصا الا كان عندك الوقت تخدم على الاسواق الاسبوعية، الاسواق المجاورة القريبة، السلعة ديالك تبيعها في الاسواق المجاورة. ماشي بالضرورة يكون عندك client، ماشي بالضرورة، انت غتفرض راسك في الاسواق الاسبوعية المجاورة. راه ما شاء الله بحال مثلا عندنا حنا في سيدي بنور راه كاين بزاف الاسواق الاسبوعية المجاورة، ماشي كاين غير 3 سيدي بنور، كاين 3 سيدي بنور، كاين حد ولاد فراج، كاين جمعه مطال، كاين خميس زمامرة، كاين سبت سايس، سبت المعارف، يعني راه كاين بزاف الاسواق الاسبوعية وكلهم فيهم الدجاج. وخصوصا هاد الايام ولا واحد الخصاص كبير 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 في الدجاج، الى درجه نقدروا نقولوا يعني والله العظيم تدخل السوق تبغي غير فروج ولا تبغي ما تلقاهاش، والله العظيم الدجاج قليل بزاف. راه واخا كتشوفوا هذا داير دجاج وهذا دجاج، راه كاين يعني كاين الطلب اكثر من العرض. تخدموا وما تصنتوش الاراء السلبية وديك، كونوا ايجابيين وكونوا متفائلين وخدموا على روسكم. راه مشروع ديال الدجاج كنقولها وكنعاودها في ارباح محترمه، والله العظيم والله العظيم. نوع المداخيل ديالك، يعني تخدم على من البيضة حتى البيضة، تخدم على الفلوس، تخدم على بيض المائدة، تخدم على البيض المخصب، تخدم على العتوقه، تخدم على الدجاج البياضه. اقسم بالله كل ما كانت المداخيل متنوعة كل ما كانت الارباح زايدة. وانا كنأكد لكم في هذا الفيديو حتى غتكون عندك المداخيل اكثر من مداخيل موظف. زيادة على ذلك كتحكم في الوقت ديالك. نتمنى تكون الفكرة وصلات، ونتمنى تاخذوا هادشي اللي قلت بعين الاعتبار، وبالتوفيق للجميع والله يسر الامور. اي واحد كيضرب تماره، يعني ضارب تماره، الله يسهل عليه والله يسخر ليه الامور ديالو، وبالتوفيق مرة اخرى للجميع. المهم بلا ما نطول عليكم هذا الفيديو، غنحاول نكمل سميتو. بقى ليا القنيه ما قضيتهاش، حيت القنيه كنعطيها الماكلة فقط في العشية، بالنهار ما كنعطيهاش الماكلة، نعطي الماكلة القنيه باش غنمشي في حالي. المهم هادشي اللي كاين. المهم شكرا لكم كاملين على التعاليق، على الناس اللي كيدافعوا عليا، الناس اللي كيقولوا فيا كلمة حق، شكرا الله يخطيكم. الناس سمحوا لي راه كاين شوية اللي سمعتو التخرشيش، راه كاين شوية الريح. الناس اللي كيقولوا فيا كلمة حق، شكرا الناس اللي كيدافعوا عليا بالحق، شكرا لكم كاملين. واللي بغى ينتقدني ينتقدني بطريقة منطقية، واي نصيحة انا مرحب بها من الطرف ديالي. هادشي اللي كاين. المهم اللي مازال ما مشتركش في القناة شرفنا بالاشتراك ديالو، وحاجه اخرى اللي مازال ما دارش واحد like فضلا وليس امرا ينزل دابا يديرها. ومرة اخرى شكرا لكم كاملين، مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه.